ضاقت الدنيا علينا ضاقت ضاقت الدنيا علينا ونطلب من الله الصبر والصار والصار بينا وجرى ما صار بين البشر ضاقت الدنيا علينا ونطلب من الله الصبر والصار بينا وجرى ما صار بين البشر حتى بالعيد احجرونا وسوم علينا حضور حتى بالعيد حتى بالعيد احجرونا سوم علينا حضور مرت الأيام نفسها والصبح مثل العصر صفت عيشتنا يا ناس مثل العايش بالقبر صفت عيشتنا يا ناس مثل العايش يا يما بالقبر يا رب افرجها علينا ملينا من هالعمر ايه والله يا رب افرجها علينا يا رب افرجها علينا ملينا من هالعمر.